شو هاد؟ عندك بنت حبلة من البنات وقاعدة ونايمة على اذنك؟ احكي لي مين هو وكيف صارت القصة؟ احكي. كنتوا بدكم تهربوها؟ لا والله. شو في؟ طبعا انت مالك دريانة، مالك هون، لانه شلون بدك تدري؟ والله والله اذا بتنعاد لكبكم برات الخان انت وياها. نلعي.